بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في الأمر الرابع، وهو إطلاق اللفظ على اللفظ، وليس إطلاق اللفظ وإرادة المعنى، بل إطلاق اللفظ على اللفظ. وقلنا هو على أنحاء على أربعة أنحاء. النحو الأول إطلاق اللفظ وإرادة نوعه، وذكرنا له مثالين. المثال الأول زيد لفظ، والمثال الثاني ضرب فعل ماض. وبينا لماذا ذكرنا مثالين، فلا نعيد المطلب. النوع الثاني أو النحو الثاني إطلاق اللفظ وإرادة صنفه، كما لو كان اللفظ نوعه كلي تندرج تحته أصناف عدة، وكل صنف أيضا كلي تندرج تحته أفراد عدة. مثلا لفظ زيد النوع كلي، وله مثلا 3 أصناف. الصنف الأول ما يقع في بداية الجملة وله أفراد، زيد قائم، زيد قارئ، زيد آكل، زيد في المدرسة، كلها زيد شنو في بداية الجملة، هذا صنف. الصنف الثاني زيد في وسط الجملة. الصنف الثالث زيد في آخر الجملة. نحن الآن نريد أن نطلق كلمة زيد ونقصد منها صنفا خاصا من هذه الأصناف الثلاثة، كما لو كان هو الصنف الأول، اللي هو شنو الصنف الأول؟ الواقع في بداية الجملة. فنقول زيد في بداية الجملة الاسمية مبتدأ، فهنا الموضوع هو كلمة زيد، ولكن لم يرد من كلمة زيد هو شخص هذه الكلمة التي صدرت من اللافظ، وإنما أريد من هذا اللفظ صنفه. يعني شنو صنفه؟ يعني كل لفظ زيد الواقع في بداية الجملة، لنخرج الصنفين الآخرين. يعني شو نقول؟ أما الواقع في وسط الجملة أو الواقع في آخر الجملة فهو ليس مبتدأ. فإذن قولنا زيد الواقع في بداية الجملة الاسمية مبتدأ، الموضوع هنا أطلق وأريد منه الصنف، وهو صنف كلمة زيد الواقع في بداية الجملة. زين، هذا مثال ثاني أيضا إطلاق اللفظ وإرادة الصنف. نقول زيد له أصناف، تارة يقع بعد الفعل، وتارة يقع بعد الاسم،
وتارة يقع بعد الحرف، وكل هذه أصناف. الآن نأخذ صنفا واحدا اللي هو شنو؟ ما وقع بعد الفعل. فنقول زيد في ضرب زيد فاعل. زيد مبتدأ صار، في قولنا شنو؟ ضرب زيد هو شنو؟ فاعل. فهنا أطلقنا لفظ زيد لكن لم نرد منه شخصه هذا الذي تلفظنا به، لا، وإنما الصنف، يعني كل لفظ زيد إذا وقع بعد كلمة ضرب فهو فاعل. لذلك نقول زيد في ضرب زيد هو شنو؟ فاعل. ما هو الفرق بين المثال الأول والمثال الثاني اللي هو شنو؟ المثال الأول زيد في بداية الجملة الاسمية مبتدأ، وقولنا زيد في ضرب زيد فاعل. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق هو أن الجملة الأولى صادقة حتى على الشخص الذي تلفظنا به. زيد في أول الجملة الاسمية مبتدأ صادق حتى على كلمة زيد التي ذكرناها في هذه الجملة، لأن كلمة زيد في قولنا زيد في بداية الجملة مبتدأ، كلمة زيد ما هو محلها من الإعراب؟ مبتدأ، فهي تصدق حتى على نفس هذه الكلمة. أما في المثال الثاني زيد في قولنا ضرب زيد فاعل، هذه لا تصدق على كلمة زيد، لأن كلمة زيد الأولى التي ذكرناها محلها مبتدأ وليست فاعل. مبتدأ زيد الأولى، زيد في قولنا ضرب زيد فاعل، فالمبتدأ هو كلمة زيد والخبر كلمة فاعل، فهو مبتدأ وليس فاعلا. إذن في المثال الأول الجملة تصدق على نفس زيد، أما في المثال الثاني الجملة لا تصدق على نفس زيد وإنما يراد منه الصنف. طبعا في كلتا الجملتين يراد منه الصنف. هذا واضح إن شاء الله؟ لا أوضح على السبورة، واضح إن شاء الله. زين، هذا هو النحو الثاني. النحو الثالث إطلاق اللفظ وإرادة مثله، ليس إرادة النوع ولا إرادة الصنف، وإنما إرادة المثل. كما لو قال خالد يتكلم أمامك، قال ضرب زيد عمرا، فأنت تقول باعتبار حبك لقواعد اللغة العربية شو تقول له؟ تقول له أما ضرب التي ذكرتها فهي فعل ماض مبني على الفتح، أما زيد الذي ذكرته فهو فاعل مرفوع، أما عمرا الذي ذكرته فهو مفعول به منصوب. وتتلفظ بهذه الكلمات ضرب عمرو زيد عمرا، هذه الكلمات التي تتلفظ بها وتعربها لا تريد منها شخص ما تلفظت به، وإنما تريد أن هذه الكلمات هي مثل الكلمات التي تلفظت بها يا عمرو أو خالد اللي يتلفظ بالكلمات. تقول له الكلمة التي تلفظت بها أنا أعرفها فعل ماضي، وتذكر على لسانك مثيلا للكلمة التي نطق بها خالد، لأن خالد شنو قال؟ ضرب زيد عمرا، فأنت تقول ضرب، يا ضرب هاي التي هي مثل للضرب التي قالها خالد، وزيد فاعل، يا زيد
الذي هو مثل علما لزيد التي ذكرها خالد، فهنا يطلق اللفظ ويراد به شنو؟ مثله، لا يراد النوع ولا الصنف. هذه أنحاء ثلاثة. نفس الألفاظ شلون؟ هنا خالد تلفظ بألفاظ فصار لها وجود، أنا تلفظت بها مرة أخرى فهذا وجود جديد. أنا تلفظت بها لو ما تلفظت بالألفاظ، قلت له ضرب فعل ماض، فجئت بضرب على لساني بعد أن جاء بها خالد على لسانه، فوجود واحد أم وجودان لكنهما مثلان. ضرب التي تلفظتها هي ضرب التي تلفظها خالد، فإطلاق له وإرادته مثله. هذه لحد الآن كم نحو بينا؟ إطلاق له وإرادة نوعه، إطلاق اللفظ وإرادة صنفه، إطلاق اللفظ وإرادة مثله. وهذه الأنواع الثلاثة أو الأقسام الثلاثة لا شك ولا شبهة في صحتها وحسنها. إطلاق اللفظ وإرادة النوع أو الصنف أو المثل استعمال صحيح وإطلاقات صحيحة وحسنة، ولكن السؤال هنا أن صحتها وحسنها هل هي بالطبع أم بالوضع؟ الجواب أشرنا في آخر الأمر الثالث إلى أن حسنها بالطبع وليس بالوضع، ودليلنا على ذلك هو الوجدان كما ذكرنا في الدرس السابق. ونضيف إليه دليلا جديدا فنقول لو كان حسن وصحة هذه الإطلاقات بالوضع، أي تتوقف على وضع الواضع، لترتب على ذلك تال فاسد لا نلتزم به. توضيح ذلك: في كل لغة من اللغات توجد لدينا ألفاظ مهملة لم تمسها يد الوضع، يعني ألفاظ لا معنى لها، مثل ديز مقلوب زي، حتى في استعمالاتنا العرفية هذا تقول له فلان وفلتان، فلتان يعني شنو؟ مهملة لم توضع لمعنى. زين، هذه الألفاظ المهملة لا شك ولا شبهة أنه تصح فيها هذه الإطلاقات. يا إطلاقات: إطلاق اللفظ وإرادة النوع أو الصنف أو المثل. فنقول مثلا ديز لفظ، ديز لفظ، وهي صحيحة لا مو صحيحة؟ صحيح، يتكون من مجموعة حروف، لأن اللفظ ما هو الصوت المشتمل على حروف، فنستطيع أن نقول ديز لفظ سواء قصدنا النوع أو الصنف أو المثل. فلو كان استعمال اللفظ، إطلاق اللفظ وإرادة النوع والصنف والمثل، لو كان يتوقف على الواضع مع أنه يطلق في المهملات، يلزم من ذلك أن تكون المهملات موضوعة لشيء.
يعني مثلا حينما نقول ديز لفظ، أطلقنا اللفظ وأردنا منه النوع. زين، إذا أطلقنا اللفظ وأردنا منه النوع وكان إطلاق اللفظ وإرادة النوع يتوقف على وضع الواضع، إذن قولنا ديز لفظون هو بوضع الواضع، لذلك جاز الاستعمال. فيلزم أن تكون كلمة ديز موضوعة، وإن كان على الأقل لإفادة النوع، وهذا باطل بالوجدان، لأن المهمل ليس موضوعا لشيء. وبعبارة أخرى يلزم خلف الفرض، ما فرضناه مهملا صار موضوعا. هذا وين؟ في المهملات. وكذلك يلزم الإشكال في الألفاظ الموضوعة ككلمة زيد، ففي قولنا زيد لفظ، لو كان هذا الإطلاق يتوقف على وضع الواضع للزم أن يكون لفظ زيد من المشتركات اللفظية. يعني قد وضع بوضعين، الوضع الأول ما هو؟ دلالته على معناه، على نفس زيد الخارجي. والوضع الثاني دلالته على نوعه، فيلزم أن يكون مشتركا لفظيا. فلو كان إطلاق اللفظ وإرادة نوعه في قولنا زيد لفظ، لو كان هذا يتوقف على وضع الواضع للزم أن تكون كلمة زيد موضوعة بوضعين، الوضع الأول لمعناها والوضع الثاني لاستعمالها وإرادة النوع، فتكون مشتركا لفظيا، وهذا تال باطل لا يلتزم به. إذن القول بأن إطلاق اللفظ وإرادة النوع أو الصنف أو المثل، القول بتوقفه على الواضع يلزم أن تكون المهملات موضوعة، وهو خلاف الفرض، أو يلزم وقوع الاشتراك اللفظي في الألفاظ الموضوعة، وكلاهما لا نلتزم به. والنتيجة فالصحيح أن هذه الإطلاقات ليست بالوضع، وإنما هي بالطبع. أما النحو الرابع سنطبق هذا المقدار ثم نأتي إلى النحو الرابع. قال الرابع: لا شبهة في صحة إطلاق اللفظ وإرادة نوعه به. اللي هذا يا نحو قلنا هذا الأول، كما إذا قيل ضرب مثلا فعل ماض وقرأناه في الدرس السابق، أو هذا النوع الثاني النحو الثاني، أو صنفه. يعني إذا قلنا فعل، إذا قدرنا فعل، أو صنفه إذا قدرنا الإرادة، يعني تصير الكلمة نقول لا شبهة كذلك في صحة إطلاق اللفظ وإرادة صنفه. زين، ضربنا لك المثال. المثال الأول زيد في بداية الجملة الاسمية مبتدأ. المثال الثاني زيد في قولنا ضرب زيد فاعل، كما إذا قيل، هو ذكر لك المثال الثاني، كما إذا قيل زيد في ضرب زيد فاعل، فهنا في الحقيقة يا هو الفاعل زيد الأول ولا زيد الثاني؟ زيد الثاني. أما زيد الأول فهو مبتدأ، ولذلك لا تصدق كلمة فاعل على زيد الأول، وإنما تصدق على زيد الثاني. أما إحنا من غيرنا المثال، قلنا زيد في بداية الجملة الاسمية مبتدأ، فالمبتدأ يصدق حتى على نفس زيد، لأن زيد أيضا وقع
مبتدأ. او تقدر تصوغها صياغة اكثر وضوحا. شو تقول؟ زيد في قولنا زيد قائم مبتدأ. زيد في قولنا زيد قائم مبتدأ. جميع هو المبتدأ، زيد الاول وزيد الثاني اثنيناتهم. بينما هنا زيد في ضرب زيد فاعل تثبت علما لزيد الثاني دون زيد الاول. اذن يصح اطلاق اللفظ ويراد منه صنفه. طبعا اذا لم يقصد به، يا هو به بزيد لفظ زيد شخص القول، يعني اذا لم يرد منه الشخص وانما اريد منه الصنف، فيصير من باب اطلاق اللفظ وارادة الصنف. النحو الثالث او مثله. يعني شنو او مثله؟ هاي او مثله ما تتعلق بشخص القول. لاحظ نقطة يجينا النحو الثالث او مثله، هاي عطف على قوله او صنفه، فيكون التقدير وكذلك لا شبهة في صحة اطلاق اللفظ وارادة مثله. كضرب في المثال، يا مثال ضرب زيد، فيما إذا قصد ضربه، إذا قصد بضربه، إذا قصد بكلمة ضرب التي ننطق بها ضرب التي ذكرت في المثال. افترض أن هذا المثال من الذي تلفظ به؟ خالد. خالد قال ضرب زيد، احنا شو نقول له؟ نقول له ضرب التي تلفظت بها يا خالد فعل ماض، وزيد الذي تلفظت به فاعل. فهنا ما مرادنا من ضرب وزيد؟ الشخص ام الصنف ام المثل؟ الجواب المراد المثل. ضرب التي هي مثل ضرب التي قلتها فعل ماض، وضرب او زيد مثل زيد الذي قلته هو فاعل. لذلك هذا الكلام، هاي العبارة دقيقة من الآخوند او ليست دقيقة؟ نطبقها. او مثله كضرب في المثال فيما اذا قصد به مثله وليس شخصه ولا نوع ولا صنفه. شلون يعني يقصد به مثله؟ بيناه. يعني شو نقول؟ نقول ضرب التي وردت في قولك ضرب زيد، هاي ضرب شنو؟ فعل ماضي. فهذا صحيح المثال لو غلط؟ كلام الآخر بتسامح لو على طبق ما شرحنا؟ على طبق ما شرحنا. بعض المعلقين يقول شيل كلمة ضرب وخلي مكانها زيد. يعني شو يريد يخلي العبارة؟ يقول او مثله كزيد في المثال فيما اذا قصد به مثله. وشنو الفرق بين ضرب اذا قصد مثله وزيد اذا قصد مثله؟ كلاهما نفس الشيء. فاذا لا تسامح في العبارة. لا هي صار بعد نوع، صار صنف، صار كلي. احنا نريد المثل مو الهيئة. زين. وقد اشرنا الان ينتقل علما، يقول بعد ان بين ان هذه الانحاء الثلاثة صحيحة ولا شبهة في صحتها، نسأل صحتها بالطبع ام بالوضع؟ احنا ايش قلنا؟ بالطبع. وقد اشرنا في اخر الامر الثالث الى ان صحة الاطلاق كذلك. يعني شنو كذلك؟ يعني صحة اطلاق اللفظ وارادة النوع او ارادة الصنف او ارادة المثل. صحة الاطلاق كذلك يعني وارادة النوع والصنف والمثل. وحسنه اي عطف على الصحة انما كان بالطبع لا بالوضع. ودليلنا على ذلك هو الوجدان. ونضيف دليلا اخر، وإلا يعني شنو وإلا؟ يعني وإلا لو لم يكن بالطبع بل كان بالوضع. وإلا لو كان بالوضع كانت المهملات
موضوعة لذلك. علم الموضوع لإرادة النوع أو الصنف أو المثل، لأنها تطلق عليها هذه الإطلاقات، كقولنا ديز لفظ، فيلزم أن تكون موضوعة. وإذا كانت موضوعة هي مهملة كيف تكون موضوعة؟ هذا خلف الفار. لذلك يقول وإلا كانت المهملات موضوعة لذلك. لماذا موضوعة؟ لصحة الإطلاق كذلك فيها. لصحة الإطلاق كذلك يعني شنو كذلك؟ يعني إطلاق اللفظ وإرادة النوع أو الصنف أو المثل فيها في المهملات، فالإطلاق فيها صحيح. فإذا كان الإطلاق متوقف على الواضع لكانت المهملات موضوعة. والالتزام بوضعها، وضع من؟ وضع المهملات لذلك، يعني للنوع أو الصنف أو المثل، بوضعها كذلك يعني للنوع والصنف والمثل. يقول كما ترى، يعني شنو كما ترى؟ يعني واضح البطلان، لا يمكن الالتزام به، لأنه يلزم أن يكون خلاف الفرض. أنت افترضته مهملا، شنو صار موضوعا. إن قلت هذا الكلام يجري في الموضوعات نقول أيضا يجري، فايش راح يصير في الموضوعات؟ أيضا يرد الإشكال. راح يلزم شنو؟ الاشتراك اللفظي. هذه 3 أنحاء. أما النحو الرابع، النحو الرابع إطلاق اللفظ وإرادة شخصه. الأول إرادة النوع، الثاني إرادة الصنف، الثالث إرادة المثل، الرابع إرادة الشخص. مثلا نقول زيد لفظ، ولا نقصد بكلمة زيد لا النوع ولا الصنف ولا المثل، وإنما نقصد شخص كلمة زيد الصادرة من كلام من فم اللافظ. يعني زيد الشخصية ليست الحاكية عن النوع أو الصنف أو المثل. هكذا إطلاق هل هو صحيح أو ليس صحيحا؟ إطلاق اللفظ وإرادة شخصه صحيح أم ليس صحيحا؟ اختلفوا في ذلك. قال صاحب الفصول هو غير ممكن إلا بالعناية والتصرف والتأويل، وإلا إطلاق اللفظ وإرادة شخصه بدون العناية والتأويل غير صحيح بل مستحيل. وأشكل عليه، من الأشكل؟ صاحب الفصول. عليه يعني على إطلاق اللفظ وإرادة الشخص. أشكل عليه بإشكال يتكون من شقين، وكل شق من الشقين يعتمد بيانه على مقدمة. فكم مقدمة نحتاج؟ نحتاج إلى مقدمتين. شلون 4؟ وكل واحد من الشقين يحتاج إلى مقدمة. يعني ما ايش قلت انا؟ قلت مقدمة. اشكاله من شقين، وكل شق يحتاج الى مقدمة، فنحتاج الى مقدمتين. المقدمتان اولا ثم الاشكال. المقدمة الاولى درسنا في المنطق انه يوجد لدينا دال ومدلول ودلالة.
أما الدال فهو الكاشف والدال والحاكي عن غيره. المدلول هو المحكي والمنكشف. الدلالة هي نفس الحكاية والانكشاف والكشف. والنظر إلى الدال الذي هو الحاكي دائما يكون نظرا آليا. أما النظر إلى المدلول والمحكي فهو نظر استقلالي، وذلك لأننا نلحظ الدال بما هو فان ومندك في المعنى، يعني في المدلول، كما في الألفاظ اللي نستعملها. أنت حينما تقول جاء زيدون، شنو مقصودك جاء زيدون؟ يعني اللفظ جاء له المعنى. وجعلت الدال وهو اللفظ جسرا وآلة ومرآة للمعنى، ولذلك قصدك الحقيقي شنو؟ المعنى، اللحاظ الاستقلالي للمعنى. أما اللفظ فلحاظه لحاظ آلي، ولذلك اللفظ يلحظ بما هو مندك وفان في المعنى. ويستحيل أن يكون الشيء الواحد دالا ومدلولا، حاكيا ومحكيا، لأنه لا يمكن أن ننظر إليه في نفس الوقت نظرا آليا واستقلاليا، هذا مستحيل. بل نحتاج إلى وجود مغايرة بين الدال والمدلول، بين الحاكي والمحكي، بين النظر الآلي والنظر الاستقلالي. هاي المقدمة الأولى. المقدمة الثانية، درسنا أيضا أن الوجود على 4 أنحاء: الوجود الخارجي، والوجود الذهني، والوجود اللفظي، والوجود الكتبي. والقضية، أي قضية؟ القضايا بشكل عام أيضا تنقسم إلى هذه الأنحاء 4 من الوجود. فتوجد لدينا قضية وجودها لفظي، يعني الوجود اللفظي للقضية، والمراد منه الألفاظ التي نأتي بها على اللسان في قولنا زيد قائم، فتلفظنا بزيد وقائم، هذا هو الوجود اللفظي للقضية. وكذلك الوجود الكتبي للقضية. يعني شنو الوجود الكتبي؟ ما نكتبه. إذا كتبت على الورقة زيد قائم فهذا وجود كتبي للقضية. أما وجودها الخارجي، وجودها الخارجي هو زيد الخارجي والقيام الخارجي، والنسبة والرابط بين زيد والقيام خارجين. أما وجودها الذهني فهو صورة زيد وصورة القيام والربط بينهما. والقضية اللي إذا لاحظها بوجودها اللفظي تسمى قضية ملفوظة. أما القضية إذا لاحظناها بوجودها الذهني تسمى قضية معقولة. القضية المعقولة هي القضية بوجودها الذهني، أما القضية الملفوظة فهي القضية بوجودها اللفظي. هاي المقدمة الثانية. ومهما كان وجود القضية، يعني شنو مهما كان وجوده؟ يعني سواء كان خارجي ذهني لفظي كتبي، فالمهم هو أن القضية لابد أن تتكون من أجزاء 3
من موضوع ومحمول ونسبة بينهما، وإلا لو فقدت الموضوع أو فقدت المحمول أو فقدت النسبة فهذه ليست قضية. يعني أقل شيء تتكون منه القضية هو 3 أجزاء، ولا يعقل أن تتكون القضية من جزئين. إذا اتضح ذلك نأتي إلى إشكال صاحب الفصول. قال صاحب الفصول: إطلاق اللفظ وإرادة شخصه يرد عليه إشكال من شقين. الشق الأول، يعني قبل بيان الشقين نسألكم: حينما تطلقون لفظ زيد وتريدون شخصه، حينما تقولون زيد لفظ وتريدون شنو من زيد؟ شخص زيد، فهل نظرتم إلى زيد الذي هو موضوع بما هو حاكم عن نفسه، وزيد لفظ زيد الحاكي عن نفسه جعلتموه موضوعا لهذه القضية أو لا؟ لاحظتم زيد لا بما هو حاكم عن نفسه، بل بما هو بدون حكاية عن غيره أو عن نفسه، أصلا ماكو حكاية، وجعلتموه موضوعا لقولنا زيد لفظه. اكو فرق ثالث بعد؟ لو ماكو فرق ثالث، ماكو فرق ثالث. قولكم زيد لفظ، اما ان تلاحظوا زيد بما هو حاكم عن نفسه، واما ان لا تلحظوا زيد بما هو حاكم بل لاحظتموه بما هو. فان اخترتم الشق الاول او الفرض الاول اللي هو شنو الفرض الاول؟ يعني بما هو حاكم، لزم اتحاد الحاكي والمحكي، يعني لزم اتحاد الدال والمدلول، لأنه ما هو الدال؟ لفظ زيد. زين يدل على أي شيء؟ يحكي عن شيء عن نفسه، فالدال والمدلول شيء واحد والحاكي والمحكي شيء واحد، وهذا مستحيل كما ذكرنا في المقدمة الأولى. زين. أما إذا اخترتم الفرض الثاني اللي هو شو الفرض الثاني؟ بما هو بدون حكاية. إذا كان اللفظ بما هو لفظ فالقضية الملفوظة بوجودها اللفظي تتكون من 3 أجزاء: زيد الذي تلفظنا به، وقائم أو لفظ الذي أيضا تلفظنا به، والنسبة بينهما من هيئة الجملة. فالقضية الملفوظة متكونة من 3 أجزاء، ولكن يلزم أن تكون القضية المعقولة بوجودها الذهني متكونة من جزئين، لأن زيد كلفظ إذا لم نجعله حاكيا عن شيء فله وجود ذهني أو ليس له وجود ذهني؟ له وجود لفظي وليس له وجود ذهني. فتكون القضية في الذهن متكونة من النسبة ومن قائم دون زيد، لأن زيد لم نلحظه حاكيا ودالا، فليس له وجود معقول ذهني. فتتكون الجملة من كم جزء؟ من جزئين، وهو مستحيل، بل يلزم أن تكون الجملة من جزء واحد. ليش من جزء واحد؟ لأن النسبة لا تعقل إلا بطرفين، فإذا انعدم طرفها انعدمت النسبة، ولا يبقى لدينا إلا طرف واحد وهو قائم، وهذا مستحيل أيضا.
هذا إشكال صاحب الفصول. إذن صاحب الفصول شو يقول؟ إذا أطلقتم اللفظ وأردتم الشخص فإما أن تجعلوا اللفظ بما هو دال فيلزم اتحاد الدال والمد، وإما أن تطلقوا اللفظ لا بما هو دال بل بما هو فيلزم أن لا يكون له وجود ذهني، وإذا لم يكن له وجود ذهني فالقضية لا تتكون من 3 أجزاء، وهذا محال كما ذكرنا في المقدمة الثانية. قال: وأما إطلاق اللفظ وإرادة شخصه كما إذا قيل زيد لفظ وأريد منه شخص نفسه، شخص نفس اللفظ وهو لفظ زيد الذي ورد على لساني، ففي صحته بدون تأويل نظر. هذا يا اللي يقول ففي صحته بدون تأويل، هذا صاحب الفصول يقول إذا ما نأول ونستعمل العناية ففيه نظر وإشكال. ما هو الإشكال؟ من شقين. قال: لاستلزامه اتحاد الدال والمدلول. متى؟ إذا لاحظناه بما هو حاك عن نفسه، فالحاكي هو والمحكي هو نفسه، فيلزم اتحاد الحاكي والمحكي الدال والمدلول. أو هذا الشق الثاني، أو تركب القضية من جزئين. هذا إذا شنو؟ إذا لاحظنا بما هو لا بما هو دال، لاحظنا بما هو ملفوظ فله وجود لفظي وليس له وجود ذهني، فيلزم أن تكون القضية في الذهن مركبة من جزئين، وكلاهما محال. يعني النسبة والمحمول، أما الموضوع ماكو، بل أنت تضيف بعد بل ستبقى متكونة من جزء واحد، لأن النسبة أيضا ستنعدم كما في الفصول. هاي كما في الفصول تتعلق بمن؟ ففي صحته بدون تأويل نظر كما في الفصول. بيان ذلك البيان شرحناه احنا. يقول أنه إن اعتبر دلالته، دلالة من؟ دلالة اللفظ على نفسه، أي لاحظنا بما هو حاك ودال، حينئذ يعني شنو حين؟ لا، حين أريد منه الشخص، حين أريد شخصه، أنه إن اعتبر دلالة لفظ زيد على نفسه أي لاحظنا بما هو حاكي ودال وحاك عن نفسه، لزم الاتحاد، اتحاد الدال والمدلول. وإلا يعني شنو إلا؟ إذا لاحظنا بما هو لا بما هو دال لزم تركب القضية من جزئين. يا قضية مو اللفظية، وإنما في عالم الذهن، لأن القضية اللفظية متركبة من 3 أجزاء، لأن القضية اللفظية على هذا يعني على شنو؟ أنه بما لا بما هو حاكم بل بما هو إنما تكون حاكية عن المحمول والنسبة. يعني الحكاية علما راح تصير المحمول يصير حاكم عنها في الذهن، والنسبة حاكي عنها في الذهن. أما الموضوع فشنو افترضنا؟ افترضنا ليس حاكيا بل بما هو لفظ، فسينعدم الموضوع في الذهن، فتبقى متكونة من جزئين، فتكون القضية للموضوع. ليش قال للموضوع؟ لأننا افترضنا أن الموضوع لوحده بما هو لا بما هو حاكم عن غيره، فتكون القضية المحكية يعني بوجودها الذهني بها، يعني بمن بها؟ بهذه القضية اللفظية، فتكون القضية المحكية والمعقولة
بها يعني بهذه القضية الملفوظة زيد لفظ مركبة، يعني يكون مركبة القضية المحكية الذهنية مركبة من جزئين من النسبة والمحمول، وهذا ممكن لو مستحيل مع امتناع التركب إلا من الثلاثة موضوع ومحمول ونسبة، فهذا مستحيل. لماذا؟ يقول ضرورة استحالة ثبوت النسبة بدون المنتسبين اللي هم يوم المنتسبين الموضوع والمحمول، فأقل قضية تتكون من ثلاثة، فإذا عدم الموضوع في القضية مستحيلة، بل تبقى من موضوع من شيء واحد وهو المحمول حتى النسبة تنتفي. قلت هذا جواب الآخون على إشكال الفصول يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.